السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نهضروا على الانتخابات. بالنسبة للانتخابات نطلبوا من الناس الكل، يعني من الناس الكل كانوا خاصة أصحاب راس الواد، votez على الراجل اللي يستاهلها. يعني كون ما تفوتيوش راكم تعاونوا العصابة باش يطلعوا، تبقى العصابة هي هي. بصح لو كون تفوتيو وتفوتوا على السيد اللي تحوسوا عليه والسيد اللي يستاهل البلاصة هادي، خويا العصابة ما تطلعش، تولي العصابة. حنا نكومباتيو العصابة، حنا بالطريقة تاعنا نكومباتيو العصابة. انا نطلبوا من الناس الكل يروحوا يفوتيو نهار السبت ان شاء الله، كونوا قاويين le 27 نوفمبر، ارواحوا فوتيو وان شاء الله نلقاو غير الخير بلادنا. هذه الفرصة تاعنا، parce que le président de l'APC هو le premier responsable au niveau du territoire, de son territoire. يعني كيما la base هي في l'APC، ومن بعد تجي l'APW، ومن بعد تجي l'APN. يعني l'APC هي صح. نحن نخدموا البلدية تاعنا، نحوسوا نخدموا غير البلدية تاعنا. ان شاء الله اللي يطلع يخدمها، ان شاء الله اللي يطلع يقوم بالشعب تاعو، ان شاء الله اللي يطلع يدير l'impossible تاعو باش يخدم. حنا نعاونوه، حنا رانا انا خاصة الاخ فؤاد نعاونوه بالشيء اللي نقدر عليه، الشيء اللي نقدر عليه نعاون الرئيس البلدية والاعضاء تاعو حتى في l'APW. وان شاء الله ما تخيبوناش يا جماعة، وروحوا فوتيو بالقوة le 27 نوفمبر. هذا مازالوا 3 ايام، اليوم رانا الخميس، مازال الجمعة والسبت، مازالوا يومين. يعني بلا هذا النهار بالنهار هذا مازالوا 3 ايام. يعني ان شاء الله روحوا فوتيو. واش نقول لكم اخويا، بالتوفيق ان شاء الله الجماعة اللي راح يطلعوا، وان شاء الله كي يطلعوا الجماعة هذا نطلبوا لهم من عندهم يا خويا يخدمونا برك البلاد، برك يخدمونا البلاد، ما يدنقوش نفوسهم ولا يقولوا جيبهم ولا ما يحقروش المواطن مهما كان الصفة تاعو، راه مواطن، c'est un Algérien comme tous les autres. يعني اي واحد يستاهل يروح البلدية يستقبل ال maire، ومش يروح يسكر البيرو، الاعضاء تاعو يسكروا les bureaux، يولوا يديروا كيما ال mandat اللي فاتوا وما تلقى حتى واحد في البلدية. لا، حنا نطلبوا جماعة هذا اللي يطلعوا ان شاء الله ثاني يخدموا بلادهم، يخدموا الوطن. وشكرا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.